اللي تحت كانترلوت. كانت كيما الحبس اللي تدخل له العباد اللي تسرق ولا تخطف في وقت العصور القديمة. وشاءت الأقدار أنك هوني. عاونوني عاونوني. من غير ما تتعب روحك، مش باش يسمعك حد وحد ما باش يخمم يجي يمنعك. العباد نسيت اللي الكهوف هذه موجودة، لذا أنا اللي نستخدم فيها باش نعاقب كل من يحاول يوقفني عن تنفيذ الخطة متاعي. الخطة تاعك؟ وش من خطة؟ الخطة اللي خططتها باش ندمر خوك. وبالك تقربي من خويا يا اللفعة المسمومة. أوه، كان انت اللي باش توقفني، ما لا لازم تشدني. لا، ما جبتهاش فيا. لا، لحظة، استنى. مش هربي، ما تعمل لي حد شيء. توايلايت، هذه أنا. أمان، لازمك تصدقني، أنا زادة كيف فكرة محبسوني هوني. ياسمين اللي جابتك ما كانتش أنا، هذيك مزيفة. ما نأمنكش.